طلعت العالم من غرفتك. صراحة هلا صارت أكثر من غرفة بشوي، بس إنه بعدني عم بحتل العالم. هذا اللي اختلف، كبرت الغرفة بس بعدني عم بحتل صراحة. إذا حجدكم حبي، آسف إذا نطقت غلط. ايه وانا ورد، بس ورد نرجس، كلي برد بس صعب ارجف. يلا soon قريبا تقبروني، منا مطولة. عيب ما تعملنا حفلة بسوريا، والله عيب. الحق معكم، شو هالفنان ما بيستحي. بس عم بيقولوا انه هذا الفنان بيحضر لكم حفلة كتير كبيرة وحلوة.